السلام عليكم، واش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم الموضوع ديالي على تيك توك والناس ديال تيك توك والناس اللي معمرين هاد التيك توك بالمشاكل وبالصداع وبهادي وهادي. بغيت نقول لكم راه حشومه داكشي. حنا راه واحد الدولة ولات متقدمة بزاف، ماشي شويه. خصنا نحافظوا على السمعة ديالنا وعلى الشرف ديال بلادنا، وما تنساوش المغرب راه ولا عالمي، من دوك الدول الصراحة اللي عظمى، راه حنا ولينا منهم، ولكن عظمى ماشي فشي حاجة. حنا تنهضروا على القيمة، على المراة المغربية الحادقه الرشيقه النشيطه، كلشي. ما نهضروش على الوسخ، انا ما كنهضرش على الوسخ، راه ما كنهضرش عليه. على ود دابا انا كنشوف déjà من بعض المرات في اللايفات تنشوف، انا عيت تنلحق لدوك اللايفات الصراحة كنتخطاهم، ولكن تنجي في ودني شي وحده مغربية. انايا علاش كتقول مغربية؟ حيت مغربي ولات la mode دابا. الا سمعوا مغربية الناس غتبقى تتفرج، لا في طياب ولا في هضره ولا في اي موضوع. المغربية متقدمت بزاف، ماشي تقدمت انت يا فلانه، انت فيك انت فيك انت فيك، لا، تقدموا لينا في واحد الحوايج زوينين كما تقدموا فيهم في الطبخ، في الصناعة، في القفطان المغربي، في الصنعة المغربية، في المراة الصبوره اللي هزات دارها وهزات ولادها وهزات كلشي هبال راجلها وكلشي هزاتو المغربية. علاش كتحوزوا المغربية على واحد الحاجة خايبة؟ ولكن بهاد الشوهه اللي درتو لينا في التيك توك راه c'est normal الناس يوليو عايرونا. انا نقولها لكم، غيوليو عايرونا، غيوليو عايرونا، غيوليو عايرونا. علاش ما ديروش واحد المحتوى غيجيب لكم فلوس؟ نتوما كديروا غير الشوهه باش تجيبوا الفلوس، هي اللي كتعرفوا ليها. ديروا شي محتوى زوين، ديروا خرجات، ديروا اللي عجبكم، ولكن الحاجة اللي كطيح لينا ببلادنا ما ديروهاش. راه هادشي حشومه وعيب، حشومه وعيب. على ود حنا دابا ملي تنقولوا حنا مغاربة تيعجبنا الحال في اوروبا الصراحة. المغرب زوين، المغرب تيعرفوا يطيبوا، المغرب تيعرفوا يديروا. ملي غيوليو يجبدوا لينا بحال هذاك اللي لابس كيلو ديال الذهب يقولوا لنا هذا مغربي، انا بعدا ما غرضاش، انا الاولى ما غرضاش نقول لهم ماشي مغربي. هذاك بحال هذوك الناس. علاش هادشي؟ علاش هذوك بحال هذوك خصهم يحيدوا كاع من التواصل الاجتماعي، يحيدوا منه نهائيا. الدولة اللي غتحيدهم، الدولة حيت محطمين بينا ومهرسين لينا الراس، هرسوا لينا الفم، هرسوا لينا باش مابقاوش نهضروا. نقول لكم سمحوا لي، انا ضرني خاطري وكنهضر على هذا الموضوع هذا. انا ماذا بيا المغاربة يبانوا في واحد الصورة زينة، واحد الصورة اللي راهم ils sont capables فين ما مشاو دايرين بلاصتهم. ها ما تبارك الله العيالات دايرين traiteur هنا في فرنسا ولا في الالمان ولا في بلجيكا ولا في السعودية ولا في الامارات ولا، وسيري تشوفي العيالات اللي بصح مغربيات ولا اللياتي ومالياتي. فيما كانت شي وحده دايرة تيك توك وجالسه تتشتف في شي سطح على شي زربيه ولا شي مصيبة تقول لهم انا مغربية. بزاف عليكم المغربيات، كما قال الحسن الثاني، بزاف عليكم تكونوا مغربيات. المغربية راه فيها الام، فيها الاخت، فيها الصبوره، فيها اللي هزت الهم، فيها المراة ما كتشرطش على الراجل، كتخدم بيدها بيدو، صابره للعائلة، صابره للولاد، صابره لكل شيء حتى تتلحقهم لبلايصهم كلهم، وهي كتنسى راسها وتنسى راسها بان راه خصها ترد البال شوية لراسها وكل شيء كتنساه. انا تنوجه واحد النداء كاع للسلطات ديالنا والناس المسؤولين ديالنا، حيدوا علينا هذا الميكروب من هذا التيك توك ومن هذا الشوهه ومن هذا الشيء. هذه راه شوهه. حتى حنا رحنا في التيك توك، هذا عالم تيك توك. احنا عيالات كبارين وحنا داخلين التيك توك وكنديروا الفيديوهات وكنشوفوا كنتفرجوا كنسمعوا بزاف المواضيع، كنشوفوا حوايج زوينين كاينين، ولكن الواحد يعرف كيفاش يمشي مع هذا الشيء. ماشي نمشي معاه انا بالهضره الخاسرة ولا بالسبان، يا اللي فيك يا اللي فيك، النهار كله هما يتعاطاو، يا اللي فيك. ها المحكمه غتبقى خدامه معاكم، ما عندها ما يدار. دابا المغرب ما عنده ما يدار، يبقى خدام مع بحال هادوك كل عام معمرين المحاكم. والله يستر، الله يستر. بعدا لا عمرو المحاكم عمرو على شي حاجات اللي مهمين. هادوك الموظفين يخدموا الدولة يخدموها على شي ناس مهمين، ماشي بحال هادوك. هادوك علاش تيصلحوا؟ هادوك تسد عليهم شي coin ويخليوهم على ود شوهوا المغرب واحد الشوهه عطاو ما نقول لكمش. والدري عيل صغير واحد الخطرة شفتو قسما بالله داير الماكياج وقاعد قدام التيك توك، على وداش تيسمعوا الدراري. هذاك الشينوي راه معمر ذهب وداير فضيحة، عنده الفلوس، حتى هو بغى يدير فضيحة في التيك توك باش يشد الفلوس. هذاك الشيء اللي دابا ولاو معندين عليه في المغرب، حتى هو خصو يدير فضيحة، حاجة محتوى يعجب ولا ما يعجبش خصو باش يطلع الفيديو ديالو السلام صافي. حتى الدراري دابا هذاك الشيء راه تيخسر لينا ولادنا وبناتنا اللي باقيين صغار عاد طالعين، واللي كبر راه عارف راسو اش كيدير، mais هادوك اللي صغار راه تيخسرهم المغرب، تيخسرهم بحال هادوك، تيخسروا لنا وليداتنا. الله يرحم الوالدين لما نقصوا علينا من هاد الشوهه، راه ما صالحاش وما عمرها غتصلح، وعمر هذاك داك الهضرة وداك التشوفيج وداك الكلام الخاسر وداك السبان وداك المعيار عمره ما كان للمغاربة. هذاك الشيء حقيقة تندافعوا على حقنا، تندافعوا على حقنا، ولكن ما كنطيحوش روسنا، ما كنطيحوش من قيمتنا ولا قيمة بلادنا، ما كنطيحوش بها نهائيا. ايوا تحياتي للجميع، وانا تيضرني خاطري نعرف نهضر ولا ما نعرفش نهضر، انا هذا الشيء هو اللي كنخمم فيه. قلت لكم، وباش ما كان جاوبوني، لا كان خطا جاوبوني ولا كان مزيان جاوبوني. وتحياتي للجميع، وتنشكر دوك الناس اللي تيقولوا لي خرجي من التيك توك. علاش اولدي غنخرج من التيك توك؟ انا غنبقى انا في التيك توك، بغيتو ولا ما بغيتوش انا قاعدة، انا قاعدة معاكم، انا لاعبه معاكم. المهم التيك توك راه ولا قلت لكم حاجة ضرورية في الحياة، ماشي ضرورية في الحياة. المهم كتفرج، الا ما كنتيش انت اللي عندك تيك توك ولا اليوتيوب راه كتفرج، راه حنا كنستافدوا، راه الحقيقة استفدنا من بزاف ديال الحوايج، استفدنا منهم، ماشي نقولوا غير الهضرة الخاسرة ولا، استفدنا، ما نكذبوش على الله. هاد العالم هذا ديال تيك توك وديال الانترنت وداكشي استفدنا منه بزاف، وعينا جانا الوعي به، جانا الوعي في الصلاة، جانا تطيح في الفيديو ديال الصلاة، كطيح في الفيديو ديال القران، كتسمع شوية ديال القران، ما غنديوهاش في القران ونمشيو نقلبو، ماشي ما غنديوهاش فيه حاشا ولا يتمثل، mais زعما باش نمشيو نقلبو تنساو الشيطان. mais ملي كنكونوا غاديين دابا في التيك توك وتلقاو شي فيديو obligé كنوقفوا نسمعوا داك الصورة، ضروري. انا بعدا كنوقف نسمعها ضروري. نهار الجمعة تنمشي لواحد القناة راني مسجلاها عندي، تيعجبني واحد المقرئ في السعودية، تيعجبني كندير ديك سميتها ديالته وتنبقى نتصنت، عبد الله بن موسى. ها نتوما سمعوا تشوفوا. وهذا هو التيك توك. واش التيك توك ديال السبان والمعيار؟ وخرجي للزناقي راه غتشوفي السبان والمعيار، وحتى الزناقي والله ما بقى فيهم لا سبان لا معيار. حتى الحمام انا كل مرة كتغسل، انا مشيت للمغرب كل مرة كتغسل داخله سوق راسها، مابقاش داكشي. وتحياتي للجميع والسلام عليكم، وما تنساوناش باللايكات ولا خطينا ولا كنت خطا درت شي خطا قولوه لي، ماشي مشكل، انا كنتحمل كل شيء. هذه هي المرأة المغربية كتصبر على كل شيء. تحياتي للجميع.